أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ذلك هو الفوز العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون يعلمون ما تفعلون آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم